الكون والوجود والطبيعة والخليقة والعالم والدنيا ألفاظ تطلق لغة واستعارة واصطلاحا في اللغة العربية واللغات الأخرى على معان عامة ومدلولات شائعة. والناس قد يذكرون أو يتعاورون اللفظ من هذه الألفاظ على أن معناه هو المعنى ذاته الذي تدل عليه الألفاظ الأخرى أو بعضها، وحسبنا أن نذكر هنا أنهم قد يتحدثون ومعناه لغة الخلق كله أو صنف من صنوفه، وهم يريدون أن يعرضوا فاصلة العالم عنه، ومعناها هذه الحياة الدانية القريبة منا، أي التي نشهدها وتلابسنا، فاصلة للدنيا. ولا مرية في أن الإنسان القديم والجديد، جاهلا كان أم مثقفا، صبيا كان أم شيخا، نشوءا وبقاء، وتمنى أن يقف على سره ومصيره، الكون قد خطر بباله هذا. فأما الذين استهواهم هذا الموضوع واسترعت عقولهم عجائب الكون وغمضه، فقد وقفوا حياتهم على حل معامياته وتوضيح مشكلاته، غير أنهم لم يوفقوا إلا كشف القليل جدا من حقائق الدنيا، وجملة ما يقال أن المتأخرين قد أصبوا من المعرفة أضعاف ما وفق إليه المتقدمون، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا قرآن كريم. ففي مستهل القرن 18 الميلادي لم يسهم للناس أن يعرفوا من تاريخ الدنيا ما يزيد على 3000 سنة، بل إنه عند بعض الدارسين أن الدنيا قد خلقت فجأة عام 4004 قبل الميلاد، على أنهم قد اختلفوا في هل وقع هذا في فصل الربيع أو في فصل الخريف. وإلى فاصلة التوراة أما مصدر الاختلاف فيرجع إلى اختلاف في تأويل بعض ما ورد في تفسير بعض الأقوال والروايات التي انتهت إليهم. وقد أسميت الأرض الكرة الأرضية لأنها تماثل الكرة على وجه تقريبي، غير أنها تشبه البرتقالة لأن كرة الأرض مضغوطة من طرفيها، أما طول قطرها فهو 8000 ميل. ولم يدرك كبار العلماء وما كان أقلهم هذه الكروية إلا منذ 2500 سنة تقريبا، فقد كان الناس قبل هذا كما يبدو من التاريخ المدون يعتقدون أن الأرض مستوية منبسطة، بل إن هناك رأيا عصريا وإن كان لا يزال شاذا يقرر أن الأرض غير كروية، وهي تتابع الدوران حول محورها في خلل الليل والنهار، أي في الساعات 24، ثم إنها تدور حول الشمس في السنة دورة بيضوية الشكل على مبعدة منها تختلف مسافة بين 91 مليون ونصف ميل وبين 94 مليون ونصف، هذا ويدور القمر حول الأرض في دائرة تبعد عن سطحها مسافة 239 ألف ميل. انفصال الأرض عن الشمس، هذا ويقال إن الأرض كانت قطعة من الشمس انعزلت عنها منذ 2000 مليون سنة تقديرا. أما عن مرجع هذا الانفصال فالآراء متضاربة، منها أن نجما كبيرا اقترب من الشمس محدثا زيادة قوة الجذب بينهما، الأمر الذي نشأ عنه خروج لسان من مدتها إلى الفضاء منفصلا عن الشمس مبتعدا عنها دائرا حولها، ومن اللسان تألفت الأرض والكواكب وأشباهها دائبة الدوران حول الشمس، ثم إن هذه الكتلة الغازية الملتهبة قد تحولت إلى سائل تجمد بعضه وتألفت القشرة الأرضية بما عليها من الجبال والسهول والبحار، وانفصل القمر كما انفصلت أقمار أخرى من كواكبها. ومن الآراء أيضا أن الأرض انفصلت عن الشمس من غير أي احتكاك بين الشمس وجسم آخر. أما دوران الأرض حول الشمس فهو يجري في فلك قريب الشبه بالإهليلج،
في سرعة قدرها 18 ميلا ونصف الميل في الثانية، ويقرب نصف قطر هذا الفلك من 93 مليون ميل، وتستغرق المدة التي تمضيها الأرض في قطع محيطه سنا. وعند الأرض ليست إلا ذرة تافهة في الفضاء الفلكي العام، ولا ترى إلا بالمجهر. في القرن السادس قبل الميلاد كان أول من قال إن ما يبدو كوبرنيكس يقال إن من حركة الشمس والقمر والنجوم من الشرق إلى الغرب حول الأرض قد نشأ عن دوران الأرض حول محورها من الغرب إلى الشرق، إذ إن الأرض والكواكب السيارة ليست إلا أجراما تدور حول الشمس. وقد تتابعت آراء الدينيين والعلماء عامة والفلكيين خاصة من منددة بنظرية كوبرنيكس إلى مقرة بها مستوعبة لتفاصيلها بعد تردد. وشاهدنا على هذا أن بطليموس وحكماء اليونان ثم البوزجاني والبيروني والبتاني والصوفي وإضرابهم من فلكي العرب ذهبوا إلى أن الأرض ملكة الكون ومركزه، تحيط بها الشمس والقمر والكواكب والنجوم، وملحقاتها دائرة من فوقها نهارا ومن تحتها ليلا. 2. وزن الأرض. ثقل المادة هو مقدار جاذبية الأرض لها، وجميع المواد تتجاذب. فإذا أخذنا كرة صغيرة من الفلين مع كرة أكبر منها من الرصاص تسنى لنا أن نقيس مقدار جذب كل منها للأخرى. أما الكرة الكبرى فهي أقوى جذبا من الصغرى، ثم إن مقدار جاذبية الأرض للكرة الصغرى أي ثقال الكرة الصغرى هو أضعاف مقدار جاذبية كرة الرصاص لكرة الفلين، أي إن الأرض هي أثقل من كرة الرصاص بعدد تلك الأضعاف. فإذا عرفت وزن كرة الرصاص فضربه في عدد تلك الأضعاف يكون لك وزن الكرة الأرضية. هذا وثمة طريقة أخرى، وهي أن يؤخذ حجم الكرة الأرضية طبقا لقواعد هندسة الأجسام أو الهندسة الفراغية، ثم تؤخذ كرة صغيرة من مادة نسبة كثافتها إلى كثافة الماء وتقيس حجمها، ثم تستخرج النسبة بين هذا الحجم وحجم الكرة الأرضية، ثم تضرب هذه النسبة في ثقل الكرة الصغيرة فيكون من ذلك ثقل الكرة الأرضية، إذ إن متوسط كثافة الكرة الأرضية هو أضعاف كثافة الماء. وعند الفلكي هينز أن وزن الأرض 5,855,1,6,000 طن. وعند الدكتور والي الأستاذ بجامعة هارفارد الأمريكية أن القشرة الأرضية لا تزيد على 64 كيلومترا، وأن تحتها مواد أصلب من الفولاذ كثافتها 1800 ميلا. وعند قلب الأرض حديد مصهور حر جدا من 1 إلى 2 جوف الأرض. أما جوف الأرض فإنما تحمله البوصة المربعة من الصخور والمواد المختلفة يزن أكثر من 300 طن على عمق 100 ميلا. أما الحرارة فتزيد درجة سنتيجرادية في كل 100 قدم. من 2 إلى 2 عمر الأرض. وأما عمر الأرض فقد عاكف الرياضيون والفلكيون والأرضيون علماء طبقات الأرض على تقدير هذا العمر منذ القرن 17، مستخدمين نظريات وطرقا، منها قياس ما يستغرق من الزمن في بناء طبقات الأرض أو نقل الأملاح الذائبة من الأنهار والسيول إلى المحيطات أو برودة القشرة، أو معرفة كمية هذه الأملاح في المحيطات. وهناك عمد إلى قياس الزمن الذي يمضي على تحول اليورانيوم والثوريوم والراديوم والعناصر المعدنية الأخرى إلى رصاص، أو تقدير ينبوع الحرارة ومصدر النشاط الإشعاعي لهذه العناصر. هذا ويتابع هؤلاء الاستقصاء من 3 إلى 2 الفضاء المحيط بالأرض.
أما الفضاء المحيط بالأرض فيتألف من طبقة جوية من النيتروين والأكسين، وقليل من الأركون وثاني أكسيد الكربون والهيدروين، ثم الكريبتون والنيون والهيليوم وغيره من الغازات النادرة. وبعد 6 أميال فوق الأرض تقل كثافة الهواء ويلطف، وينبغي على الطيار حينئذ أن يستنشق الأكسجين الصناعي. هذا والجو طبقات قد تصل إلى 200 ميل. وبعد 20 ميلا فوق الأرض يوجد غاز الأوزون الذي يمتص الأشعة فوق البنفسجية للشمس والنجوم، ويحول دون إضرارها بالإنسان. وتنعكس أشعة الشمس إلى كل الجهات، فتضيؤها حين تقع الأشعة على ذرات الهواء وغباره وعلى الأجسام الأرضية من 4 إلى 2 قلب الأرض وحرارتها. يقول الدكتور ليسون إدمز مدير المعمل اليوفيزيكي في معهد كارنيجي في واشنطن إنه يؤخذ من دراسة أمواج الزلازل وحقائق طبقات الأرض أن على سطح الأرض قشرا ثخانتها بين 25 و30 ميلا، وفي قلبها كرة ضخمة قطرها حوالي 4000 ميلا وما بينهما طبقة متوسطة ثخانتها 1000 ميل، وأن الكرة المركزية كثيفة ومحشوكة جدا لضغط القشرة وتقلص كتلة الأرض ولا وجود مادة يرجح أنها معدن الحديد، ذلك أن الحديد رابع المعادن وفرة في القشرة الأرضية، وهو كثير في الرجم والنيازك، ومفروض وجوده في الشمس كما يبدو من دراسة طيفها. أما حرارة مركز الأرض فمع أن آدمز يبدي ما يواجه تقديرها من صعوبة، فإنه يقدرها ب3000 درجة مئوية. 3. الشمس يبلغ حجم الشمس 1,300,000 مرة مثل حجم الأرض، ولئن كانت تبدو لنا أكبر الأجسام السماوية لقربها منا، غير أن بين هذه ما يكبرها بمئات الألوف من مثلها، ولا يسع أسرع الطائرات أن يصل إليها في أقل من 20 سنة، إذ إن المسافة بين الشمس والأرض 93 مليون ميل تقديرا. أما درجة الحرارة على سطح الشمس فهي 6000 درجة سنتيجراديا. هذا ويشاهد الفلكيون على الشمس كلفا وهي بقع سوداء، ويذهبون إلى أنها أثر إشعاع الشمس وخروج حرارة جوفها أو برودة في قشرتها. أن الشمس تفقد أكثر من 4 ملايين طن في الثانية إنز، وعند من 1 إلى 3 الكلفة شمسية. الكلفة شمسية هي المناطق القاتمة على سطح الشمس كما يوضحها المنظار. أما أول كاشف لها فهو جاليليو العالم الفلكي المشهور في سنة 1610، وقد كان ذلك بعيد. استنباط المرقب التلسكوب والكلف كثيرة جدا تبدو كأنها حفر هائلة تسعى كلما الكرة الأرضية، وهي تختلف حجما، فإن بعضها لا يزيد قطره على 1000 ميل، في حين أن قطر البعض الآخر قد يبلغ 100,000 ميل. والكلف تكثر وتقل في كل 11 سنة، ولا ظهورها واختفائها علاقة بمغناطيسية الأرض وبوقوع الأمطار والخصب والجدب، بل بوقوع كثير من حوادث العالم من حروب ومجاعات وأمراض وما إلى ذلك. هذا ولا يزال العلماء يجهلون حقيقة هذه الكلفة، والمظنون أنها مواد مصهورة غازية تخرج من جوف الشمس وتنتشر على سطحها في فترات محددة يبلغ متوسطها سنة، ويكون فيها كهربائية مغناطيسية قوية. 3. عمر الشمس وطيفها.
أما عمر الشمس فهو 755,000 مليون سنة، وتفقد بالإشعاع أكثر من 4 ملايين طن في الثانية. هذا وقد يحتجب نور الشمس عنا فيسمى الكسوف. وهناك آلات فلكية توضح كيماوية الشمس والنجوم، منها آلة كاشفة للطيف. أما الطيف فهو شريط ملون ينشأ من مرور شعاع النور الأبيض نقطة السبكتروسكوب كضوء شمس على منشور ثلاثي زجاجي، من شأنه أن يدع الأشعة تنفذ منه وتتحلل. ومتى وقعت على حاجز أبيض ظهرت الأشعة النافذة عليه كشريط ملون طرفه الأسفل أحمر والأعلى بنفسج، وما بين اللونين يقع البرتقالي فالأصفر فالأخضر فالأزرق فالنيلي. وقد استدل من هذه الخطوط الشعاعية على غاز الهيليوم وغيره، وعلى أن الشمس عناصر أرضية كالهيدروين والهيليوم والكبريت والنيكل والكالسيوم والكربون والصوديوم والحديد والنحاس. هذا وقد تم في أمريكا بناء منظار كبير تلسكوب قطر مرآته 5 أمتار، وقد أعان الفلكيين على كشف نجوم جديدة. 4. المجرات. تستطيع العين المجردة أن ترى حوالي 9,000 نجم. أما المراصد الفلكية فتستطيع أن نقطة المجرة ترى أكثر من 100,000 مليون، ومن كل مجموعة من النجوم يتألف ما يسمى. والمجرات تختلف عن الأرض أبعادا بين 30 مليون سنة ضوئية و100 مليون. وهذه النجوم المتجمعة تكون على صورة قرص مستدير منفوخ غيمي كالرغيف، ثخانته ثلث قطره، نصفها في الليل من شمال إلى الجنوب تسمى الدرب التبان عند العرب، وعند الأوروبيين الطريق اللبني، وفي دائرته تقع المجرة. وهناك مجرات أخرى. أما المجرات قارة في الفضاء اللانهائي، والمجرة التي منها الكرة الأرضية يطلق عليها الأخرى فهي متجمعة بيضاوية وتسمى جزرا. ويقول الدكتور هوبل مدير مرصد جبل ويلسون في أمريكا إن في الكون 100 مليون مجرة في نطاق قطره 500 سنة ضوئيا. أما السنة الضوئية فهي المسافة التي يجوزها الضوء في سنة في سرعة قدرها 186 ألف ميل في الثانية. هذا وقد صنع في أمريكا تلسكوب كبير وبدأ به كشف مجرات لم تكن معروفة قبل الآن كما قدمنا. وعند ريمسينز الفلكي الإنجليزي أن عمر الكائنات كلها 10 ملايين مليون سنة. أما الدكتور بوك الفلكي في مرصد هارفارد الأمريكية فيقدر عمر الكون ب20,000 مليون سنة، أي بجزء من 500 جزء من تقدير لينز. وعند هنري مانيور الفلكي الفرنسي أن المجرة لا تزال في طفولتها فإن عمرها لا يزيد على 20,000 مليون سنة. أما الكون فعمره نحو 1000 مليون سنة، من 1 إلى 4. السديم هو مجموع كبير من المادة الغازية اللطيفة جدا تتقلص تدريجا وتتألف منها الأجسام والنجوم ثم تنفصل منه. وهناك سدم تتألف من الغازات الملتهبة الحارة جدا، وخاصة من غازي الهيدروين والهيليوم. من 2 إلى 4. الهيولة والبروتون. الهيولة معربة معناها الهباء المنبث في جو الغرفة يوضحه خط ضوء شمس، أو هو المتناثر من القطن. وقد أطلق هيولة على طينة العالم. والعالم الهيولي أو الهيولاني هو العالم المادي. أما البروتون فهو أحد أركان العنصر أو الجوهر الفارد أو الومضة الموجبة الله، تدور مع الومضة السلبية الإلكترون حول نواة العنصر كما تدور الكواكب حول
الشمس. 5. القمر. لكل كوكب من الكواكب السيارة ملحق أو تابع أو أكثر يتقيد بها ويدور حولها. فأما تابع الأرض فهو القمر، وهو أقرب الأجرام السماوية إلى الأرض، مع أنه من أصغر الأجرام، وهو أصغر من الأرض نحو من 50 مرة، ويبعد عنها 85 ألف فرسخ، ويدور حول الأرض في 29 يوما ونصف اليوم. وهذه الدورة تؤلف شهر القمري الذي يقال إنه كان أصل التقويم السنوية قبل الحضارات التاريخية المعروفة. وإن بعض هذه الحضارات، ومنها الحضارة الإسلامية، قد أخذته عما قبل التاريخ، لأن حركة القمر ضمورا وظهورا استرعت، ولا شك الإنسان البدائي الذي كان لا يفتأ ينظر إلى السماء مفكرا معجبا بضوء نجومها، وبأمر هذا القمر يتقلب رويدا بين المحاق والبدر. ومن أجل هذا كان القمر من آلهات الأقدمين الذين كانوا يعزون إليه الكثير من خير الدنيا وشقائها. هذا ويبلغ متوسط بعد القمر عن الأرض نحو 240 ألف ميل، متأرجحة بين 222 ألفا وبين 253 ألفا، لأن المدار ليس دائريا، ولأن الأرض تنحرف قليلا عن مركزها إلا بؤرتها. أما قطره فيزيد قليلا على ربع قطرها، أي 2200 ميلا. أما كثافة مدته فسدس مدة الأرض. ويبدو أنه ليس حول الوسط المحيط بالقمر غازات أو ماء، وأن جباله وفجواته على فطرتها، وأن على سطحه مساحات واسعة مظلمة أطلق عليها اسم البحار مع عدم وجود الماء بها. هذا وقد درس الفلكيون القمر دراسة واسعة، وخاصة فيما يتصل بأثره الجاذبية وإحداث الجزر والمد والخسوف. كذلك تغنى الشعراء والكتاب بوصفه وتشبيه الجمال ببدره، وسير الركب على ضوئه. من 1 إلى 5. الحياة على القمر. هذا وقد تباينت آراء الفلكيين حول احتمال وجود الحياة بالفعل أو في المستقبل في هذا القمر، إذ إن الناظر إلى القمر يلمح على سطحه أشياء تبدو كأنها الجبال والوديان، على أن هناك من يقطع بأنه ليس ثمة حياة على وجه القمر. وللفريقين من النظريات والحجج ما لا يتسع المقام لإرادها. من 2 إلى 5. الوصول إلى القمر. هذا ويتحدث بعض الفلكيين والطيارين عن احتمال الوصول من الأرض إلى القمر، على أن الذي يحول دون تحقيق هذا أنه على بعد 200 كيلومتر من سطح الأرض توجد منطقة لا هواء فيها، ثم إن جاذبية الأرض تمنع الخروج من محيطها الهوائي. ومما خطر ببال بعض الفلكيين والرياضيين والطيارين إعداد قذيفة صاروخية المدفع كرسالة من الأرض إلى القمر. 6. الكواكب السيارة. وثمة كواكب سيارة أخرى كعطارد والزهرة تماثل الأرض والقمر في طوافها حول الشمس على مبعدة 36 مليون ميل و67 مليون من الشمس. أما كواكب المريخ والمشتري وزحل وأورانوس ونبتون فتدور حول الشمس على مبعدة 141 مليون ميل و483 مليون و886 مليون و1782 مليون و2793 مليون على توالي. هذا ويقع مركز الأرض على عمق 4000 ميلا من سطحها. أما الحياة فإلى أنه لم يتحقق وجودها في غير الكرة الأرضية، فإنها لم تعرض إلا على مبعدة 3 أميال إلى
جوف الأرض. أما على سطحها فهناك متسع للصعود إلى عشرات الأميال في المستقبل القريب. ومنذ القرن الماضي نهض العلماء الباحثون لكشف عمر الكرة الأرضية ثم تنقيب عن بداية الحياة النباتية فالحيوانية فالبشرية فيها. وكلما امتد هذا البحث لا المنقبون في تحديد هذا العمر، ولكل باحث الأداة التي يستند إليها والفروض التي تخطر بباله والنتائج التي ينتهي إليها بحثه، وكلها على ما يبدو إلى الآن ظنون لم تبلغ مرتبة اليقين والجزم. فعند بعض الباحثين أن الأرض تدور ككوكب سيار حول الشمس منذ 2 مليار سنة أو أكثر، وأن الشمس والأرض والكواكب الأخرى والأقمار والنجوم كانت كلها دوامة من المادة المتناثرة الشائعة في الفضاء. ذلك أن المرقب التلسكوب يبين لنا سحبا حلزونية مضيئة من المادة السدم اللولبي الذي يبدو أنه يدور حول مركز ما. ومما يظنه الكثيرون من الفلكيين أن الشمس وكواكبها السيارة كانت لولبية على النحو المتقدم، وأن مدتها قد كثفت وتركزت في الشكل الحاضر في غضون دهور تعاقب بعد أن تأججت هذه المادة وصهرت عند سطحها، وكانت الشمس ذاتها تبدو شعلة أكبر مما صارت إليه الآن. ثم إنه يفترض أن الأرض أدنى إلى أن تكون تنورا متفجرة أو سطحي الحمم قبل أن تبرد، وأن الماء كان بخارا حارا جدا في جو عاصف من الغازات الكبريتية والمعدنية، وأن تحت هذا يغلي ويدور محيط من المادة الصخرية المصهورة، وأن ومض الشمس والقمر المتحركين في سرعة يكتسح في طريقه كل شيء كما تندفع ألسنة اللهب، وأن هذه النار المندفعة قد فقدت تأججها، وأن الأبخرة قد صارت أمطارا، وأن الأقراص الصخرية المتجمدة البطئية شرعت تبدو على سطح البحر المنصهر ثم تهبط فيه وتحل أخرى محلها. مؤلفة هذه الكرة الأرضية بعد أن برد الجو الذي كانت تغشاه تلك السحب والأبخرة، وبعد أن جرت خطوط من الماء الحار على الصخور المتبلورة ومن البحيرات والأخديد التي كانت تستقبل ما يجيء به ذلك الماء الجاري الحر من الرواسب والمواد المتفتتة. في ذلك الزمن البعيد جدا الذي لا يحصي العد قرونا لم تكن هناك حياة ما على وجه الأرض، إذ كانت الحياة مستحيلة يومئذ، لأن الأمطار الغزيرة كانت تهطل، ولأن الرياح كانت شديدا جدا وحارة جدا، والسحب كانت دائمة والسماء غائمة. أما كيف عرفنا أن الأرض كانت هكذا قبل أن تعرف الحياة فيها؟ فإننا نعيد القول هنا بأن كل ما قدمنا لم يزل من الفروض والظنون، ذلك أنه لم يصل إلينا ما يعد حقا لا ريب فيه، إنما هي آراء خرجت من نظراتنا الفاحصة فيما تركت لنا دهور، وفيما تخلفوا في الأرض من الآثار في بعض البقاع. أما الكواكب السيارة الأخرى فإن مدة دورانها حول الأرض بين 88 يوما أرضيا أو سنة كوكبية، وبين 48 سنة أرضية وسنة كوكبية حسب الكوكب وبعده من 1 إلى 6. المريخ أكبر من الأرض 300 مرة، وتستغرق دورته حول الشمس 12 سنة أرضية وسنة واحدة مريخية. ويبدو أن قلب المريخ كرة صخرية فوقها محيط من الماء البارد المتجمد، وأن على قشرته زوابع، وأن جوها غائم جدا، وأن له أقمارا كثيرة عرف منها 11 قمرا. 7. نور النجوم. نجم ألفا قنطورس هو بعد شمس
أقرب النجوم إلينا يصل نوره إلينا مرة في 4 سنوات وربع السنة. أما نجم النسر الطائر فإن نوره يصل إلينا في 14 سنة ونصف، والسماك الرامح في 50 سنة. ومنذ ألوف السنين خرج نور السدائم والمجموعات النجومية، فقد وصل نور سديم الدجاجة إلينا منذ 5000 سنة، وهناك نور سديم خرج قبل 1700 سنة. ومن السدائم ما يستغرق وصوله إلينا 140 مليون سنة. من 1 إلى 7 مقاييس الفلكيين. يعتمد الفلكيون في نتائج رصدهم على قياس زاوية الاختلاف في النجوم القريبة من الأرض، وقياس مسافات المجموعات النجومية من سير النظام الشمسي في الفضاء، وقياس المسافة من مقارنة نور النجم المطلوب تحديد مسافته بنور النجم المعروفة مسافته. نقطة السبكتروسكوب والآلة الكاشفة للطيف. 8. النيازك. في شهر سبتمبر سنة 616 قاف ميم سقط حجر من السماء وقتل 10 أشخاص وحطم عربات. وفي القرن العاشر سقطت أحجار نارية أحرقت بيوت. وفي شهر نوفمبر القرن 19 سقط حجر انفجر عند قلعة لوزير أحرق محصول القمح والأغنام. وفي 1832 شاهد عمال فرنسيون شهبا لامعة منقضة. وفي 1846 سقط حجر هاوت كارون أحدث دويا وأحرق حاصلات وأغناما. وفي 1872 سقط نيزك كان يبدو كالموقد المشتعل. وفي 1908 سقط في سيبريا نيزك كبير أحدث سقوطه دويا وعقبا إلى مسافة 100 ميلا. ولم يبدأ في دراسة سقوط هذه الأحجار السماوية إلا منذ أن انقض جسم كبير في أوائل القرن 19 على إحدى مدن فرنسا. فقد مضى العلماء والمجمع العلمي الفرنسي في بحث هذه الأجسام وبواعث سقوطها، وقد تبين أنها كتل نارية من المادة تسير حول الشمس في سرعة كبيرة قابلة للقياس. قيل إنها أكثر من 25 ميلا في الثانية. جذبت إلى فلك الأرض حين اقتربت منها. والقطعة الصغيرة من هذه الأجسام تسمى شهوبا، أما الكبيرة فأسماها نيزك. وحرارة هذه الأجسام كبيرة جدا ومحدثة زيادة في كثافة الهواء والحرارة، ويبقى شرر بضع دقائق بعد احتراق النيزك، وبينما يبقى سطح النيزك حارا يكون داخله باردا. وكلما انفجر قبل وصوله إلى الأرض ضعف ولم يغر فيها. هذا ويرجح أن تكون النيازك وشهب مواد تقذفها الكواكب السيارة أو من بقايا السديم الأصلي الذي تألفت منه الشمس والكواكب. وحين حللت هذه الأجسام وضح أن بها أكثر من 30 معادنا كالحديد والنحاس والنيكل والبوتاس والكالسيوم والصوديوم والقصدير والأكسين والسيليكون والمغنيسيوم والكوبالت والكبريت. ويقال إنها غير الأنواع التي على الأرض. ولما حميات خرج منها غاز الهيدروين والنيتروين والهيدروكربون وأول أكسيد الكربون وغيرها. هذا هو يبلغ عدد النيازك التي تنفصل من كواكبها 15 مليون نيزك في كل 24 ساعة. ولكن أكثر هذه النيازك يحترق وهو بعيد جدا من الأرض فلا يصل إلى سطحها بل يتبدد في الفضاء. ومن الشذوذ أن يبلغ النيزك سطح الأرض، ولكن هذا نادر الحدوث. ففي ولاية كنساس الأمريكية قد لا يقتل بسبب سقوط نيزك إلا واحد كل 14,000 سنة.
وقد سقط النيزك الكبير في سيبريا الشمالية في سنة 1908، فأحدثوا حريقا هائلا في غاباتها أتلف ما مساحته 100 ميل مربع مسببا أمواجا هوائية. وقد صار نيزك سيبريا إلها تعبده بعض القبائل المقيمة هناك، إذ تزعم أنه إله هبط من السماء ليوقد ناره في الفجرة والعصاة. وقد أخمدت إحدى الثورات على أثر سقوط نيزك في أمريكا الوسطى، فإن نيزك قتل زعيم ثورة إحدى الطوائف فخاف ثوار وتفرق. ويغلب سقوط الأجسام ليلا خاصة بعد منتصف الليل. وفي متحف نيويورك نيزك حجمه 385 قدما، ووزنه 36.5 طن، وأكبر نيزك هو الذي سقط قريبا من فانوفار في سيبريا، فإن وزنه 136 طن، على أن ما ينزل على الأرض من الأجسام يقدر بألوف المرات مما يشاهده الفلكيون والناس. وقد كان لسقوط الأجسام أثره قديما وحديثا. 9. القرآن ونشوء الكرة الأرضية. آثرنا إتماما للحديث عن نشوء الأرض أن نورد هنا بعض الآيات القرآنية التي عرضت لهذا الموضوع. جاء في سورة الأنبياء: أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. نجمة وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وعند المفسرين أن السماوات والأرض كانتا مرتوقتين، أي مضمومتين، لأن الرتق هو الضم والالتحام، أي كانتا شيئا واحدا فافتقهما لله، أي فتحهما فصارتا أفلاكا وطبقات وأقاليم وأقساما منوعة تفتح بعضها بالماء والمطر والإنبات. كذلك جعل لله في الأرض ثابتات كراهة أن تميد، أي تضطرب، كما جعل فيها فجاجا، أي مسالك. وجاء في سورة المؤمنون: وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. نجمة فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وجاء في سورة النور: له نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، فالمصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، كوكب دري، أي مضيء متلألئ. وجاء في سورة البقرة: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل لله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دبة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. وفي سورة آل عمران: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. وجاء في سورة الروم: يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. نجمة ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. نجمة ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. نجمة ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. نجمة ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. نجمة ومن آياته يريكم البرق
خوفا وطمعا، وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون، إلى قوله تعالى: ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وجاء في سورة لقمان: ألم تر أن لله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن لله بما تعملون خبير. وجاء في سورة فاطر: ولله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب، إن ذلك على لله يسير. نجمة وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج من كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وجاء في سورة صاد: كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد نجمة وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. وجاء في سورة الدخان: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين، نجمة ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. وجاء في سورة الجاثية: إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وجاء في سورة الحجرات: إن لله يعلم غيب السماوات والأرض ولله بصير بما تعملون. وفي سورة قاف: قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. وجاء في هذه السورة أيضا: كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود نجمة وعاد وفرعون وإخوان لوط نجمة وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد نجمة أفعارين بالخلق الأول هم في لبس من خلق جديد. وفي سورة الحديد: سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم نجمة له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير نجمة هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وجاء في سورة الدهر: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إن الاستفهام بهل في هذه الآية الكريمة هو استفهام تقرير وتقريب، ولذلك فسر بقد. وجاء في سورة يونس: وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبق من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.